لا من يوم غمضت ما فتحت والله ما أقدر. وانا والله تبى الصدق من بعد ما صحيت اني صاحي. انا ما هو هذه مجلس الشباب سالفتنا. هذا اللي يشخر هذا شخير له صداع بسم واسع. الله عليه. لا، لا، اقسم بالله اني والله عنده عرب في خله مستوره يا رجال. المشكله ابو مسفر يستحي، اسمع ابو مسفر يقول يعني ادري واصلكم. لا مو انت لا ما تنحنح. هو انا في شخير واصل لين عندي. اسمعك تنحنح. اسمعونا. او تدري ايش ميزته يشخر؟ يقول يسكت ثانيتين ياخذ شوي يبي لك اليوم كله. لا والله في شخير قوي يا والله قوي، ما هو اصحى بسيط. منه والله، بس ما والله ادري ما هو منه. بشخص ترى، ها؟ ما هو بشخص، هو واحد له والله صداع. تقول رديه يعطي يرد الصوت ذاك يلا محاورة. وترني في النص انا لاني والله اسمع من هنا واسمع من هنا. ابو الله اعلم. ابو نهار يتنحنح. انا اصوت ابو مسفر ادري انه قاعد ما شاء الله 24 ساعه قاعد ما شاء الله. ما ينام. لا هي المشكله ما هي بالشخير، المشكله والله في واحد يمشي في السي جف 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 يا ولد انا اصحى من هذا الصوت دايم. يخبط. ابغى افتح الباب يا ولد ما عاد احصل احد، يمشي جف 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 ثم تحصل احد ذي مشكله. هذه مشكله كبيره. وانا متاكد انكم سمعتم هذا الصوت. والله مشكله. انا ما سمعت. انتم اموركم طيبه، انا عند راسي اللي شاغل هذا. بس ما ادري منه. قريب يعني بجارة. الغرفه مقفله كم رقم؟ وانا ما شفته لا يوم لا داخل انت مو غرفتي. انت، انا ادريبك انا وجدت عليك كم مره ما هو انت. لازم لازم واحد يتحرك. تبون اعلم عليه يا عيال ولا خليه؟ عارف انا عارف. علم عليه قبل النوم خله. عشان لا خله ما استر عليه، استر عليه. بنعرفه بعدين بنعرفه. استر عليه. اما المشي صدقنا الرويلي ما شاء الله شبه ويمشي تحس انه انت قلقع نتك ما شاء الله يا ما جماعه. شاء الله تبارك الله. كذا يمسح برجله ويمين. تركي ولا احس. يحرث القاع ما شاء الله. في واحد جنبي ولا احس. من هو؟ تركي. شو الفنون اللي عندكم في الباحه؟ غير في فن تركي غير ليش اللي قبل. ما اقول سمرت البارح اللي لا قال مستحيل لنا حتى الاشكال. تعلل انت وياهم. وقال لنا واحد عن الباحه صالح صح؟ الا قصدك القبال الجوال هذا بس عندكم في جبال قحطان وشهران وش غيره؟ رفيده وبني بشكل. سلام. شو اللي عندكم؟ يلا